Bon، السلام عليكم. هذه الإقامة ولات phase 2. كيما راكم تشوفوا معنا les chaudières باردين، même pas ميشعلوش. مسكينة، بسبب الطفلة صرا هذاك الشي. كون شعلوه هنا ما نوصلوش كيما هكا. لازم علينا نشعلو les résistances. ايا رانا رايحين لل resto دوك نلقاو la chaîne بزاف على جال هذيك اللقمة اللي ما تقدرش تاكلها، لا غير grave. هيا هذا هو الحشا. ايوا وهذه هي الاقامة تاع ولاد phase 2. راح نفوتو لل toilettes وال douche. هذه مغارة ماهوش دوش، بيناتنا هذا يدوشو فيه. تجي تقرا ولا تعيش الميزيرية هذه في l'Algérie، catastrophe. هذه الناس يدوشو فيه، كارثة. تدوش والطاقة مكسرة منا، تسمى لا ما مرضتش كيما هاك تمرض يضربك الريح. ايوا وهذا التواليت زعما، هذا تواليت بيناتنا، روبيني ما تمشيش، même pas الما مكاش. هذه كيف يدوشو فيه زعما. لا نقاوة لا والو، هذا تواليت بيناتنا تحشم بها تشوف فيه. كارثة، كلشي مقشر. كاش نهار طيح هذه الإقامة. دوريهم. كراهم شايفين الصحافة جايين وكاع راهم يسيقوا كامل. نجبدي في. ديري سيلفي. Bon، السلام عليكم. هذه الإقامة ولات phase 2. كيما راكم تشوفوا معنا les chaudières باردين، même pas ميشعلوش. مسكينة، بسبب الطفلة صرا هذاك الشي. كون شعلوه هنا ما نوصلوش كيما هكا. لازم علينا نشعلو les résistances. ايا رانا رايحين لل resto دوك نلقاو la chaîne بزاف على جال هذيك اللقمة اللي ما تقدرش تاكلها، لا غير grave. هيا هذا هو الحشا. ايوا وهذه هي الإقامة تاع ولاد phase 2. راح نفوتو لل toilettes وال douche. هذه مغارة ماهوش دوش، بيناتنا هذا يدوشو فيه. تجي تقرا ولا تعيش الميزيرية هذه في l'Algérie، catastrophe. هذه الناس يدوشو فيه، كارثة. تدوش والطاقة مكسرة منا، تسمى لا ما مرضتش كيما هاك تمرض يضربك الريح. ايوا وهذا التواليت زعما، هذا تواليت بيناتنا، روبيني ما تمشيش، même pas الما مكاش. هذه كيف يدوشو فيه زعما. لا نقاوة لا والو، هذا تواليت بيناتنا تحشم بها تشوف فيه. كارثة، كلشي مقشر. كاش نهار طيح هذه الإقامة. دوريها. كراهم شايفين الصحافة جايين وكاع راهم يسيقوا كامل. نجبدي في كاميرا. ديري سيلفي.